السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم طبعا الشباب شغلنا على الصياد. يا رب بسم الله الرحمن الرحيم، يا رزاق يا كريم يا الله. يا رب. طبعا هذا هدف حديد لانه صار يخرطش ويعطي صوت غير. قصدير بينش خشب باكي. هذا باينته هدف إن شاء الله كويس. بسم الله الرحمن الرحيم. نحاس كعب، ما كعب نحاس أو شيء. الحمد لله على كل حال. يا رب. طبعا الأرض كويسة بس ولكن فيها وسخ كتير. يا رب. اليوم كمان في هوا. يا رب. قصدير. دائما الأرض اللي بتكون جنب الطريق فيها بيكون وسخ كتير، يعني أهداف. هذا على الأغلب كمان قصدير لأنه صوته هيك قصدير. يا رب. فلس مكسور، فلس روماني مكسور، الحمد لله. قصدير. قصدير كمان، قصدير. يا رب بسم الله. هذا باينته هدفه كويس بهالقناة ان شاء الله. يا رب. فلس روماني كمان، كمان في كسر. الحمد لله على كل حال. يا رب والله باينته هذا قصدير بخاف. قصدير. إن شاء الله هدف كويس. يا رب بسم الله. بسم الله. فلس روماني، على الأغلب فلنتنيان. الحمد لله على كل حال. وهلق رايح طالع شغل اليوم. طبعا هذا رزق اليوم. الحمد لله على كل حال. والسلام عليكم ورحمة الله، دمتم في رعاية الله.